واش تا واش؟ حاجة، خصنا الماء وراه رمضان والعواشير. واش ندير لك انا الماء؟ الماء راه عندك، عطينا. او الماء راه ما عنديش انا، الماء راه قطعوه. الماء هذا منين نجيبوه؟ لا، راك تعيط عليا صباحات ربي يا سيدي. ها خاف ربي يكون ماشي كبير عليا ولا راه. هيا نوض، امشي على روحك، هيا تحرك، كبير تتهضر معايا، امشي تلعب، هيا امشي نوريك واحد كبير، امشي. ما كانش، روح امشي، روح روح، اخطيني روح اخطيني روح اخطيني قلت لك. والله غنشكي بك للدوله. بسم الله الرحمن الرحيم، صباحات ربي يا سيدي، قطعت لك الماء انا او قطعوا هما الماء. شي السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عطيني المفتاح تاع الارموار باك نحل الروبيني داري هذا. من ارموار هذا؟ تاعك لك، نحل الروبيني نغسل وجهي. شوف، ما تقلقناش صباحات ربي، ما زيدش دير لي انت ثاني هم على روحي، بعدني شوية الله يعيشك، parce que راك كي تقربني نتلي عليك. ما ما هكذا، كيف نعطيك تاع روبيني داري هذا انايا؟ هاك مسكرو باش نغسل وجهي انا. راني عاطي لك داري، وش نزيد نمد لك روبيني داري هذا ثاني؟ هذه دار بلا ماء. والماء لا، انا اللي قطعته لك ولا؟ ها شكون اللي يقطعوا ماله؟ يقطعوه هما. مالك ماكش مسلك والله مانيش عارف. الحاج ما تخلينيش نندم اني نط بكري اليوم، مالا الله يسترك نسكروا نغسل باك ونغلقوا ونقلب بالمفتاح. شوف يا عمر، انا ما قطعتلكش الماء، انا ما نقطعش الماء في رمضان، هما قطعوا الماء. عمر والله انا نقلبك المفتاح. والله العظيم ما قطعتوش، تغمس فيا هذا، ما نقطعش الماء انا، وش بيك هذا؟ راه تهبلني مع صباح ربي ولا؟ والله العظيم غير هذه، وقالت لهم رقدوا. رقدوا ولا نوضوا؟ كيف ندير دوكا الحاج؟ والله الله يسترك، والله العظيم والله ما نقول لواحد، على بالي انت في حقك ما همش يسلكوا وباطي ما راك وحدك لاصق فيها، وانا مني معاك في هذه، بصح انا non، انا اليوم عندي شغل لازم نروح نقضيه، نغسل وجهي، نسكر روبيني داري، نقلب لك المفاتح ونروح هنا. ما حسبتني انا قطعت الماء؟ يا وانت تقطع فيها. ما انا قطعت الماء وتكسرني شوية نقطع لك فمك، هي نقول لك ما قطعتش تقول لي قطعت، تهبل فيها مع صباح ربي والله ما نهضرش معاك خلاص، راح نقطع معاك الهضرة. طب امبراطور دوكتا دوكتا هكذا نرقدوا عليك نوضوا عليك دوكتا، هنينا رواحنا ما حبيش تهني روحك، دوك تحوش على العنف دوك ولا كيفاه؟ روح طفل هات جيب لي مية من داركم. روح شيخي في قوره يا اخي، الشر من ديك الشر. هذا وين تا؟ المهم نقعد نستناها عام ولا طلع قرعه، طلعها للدار. يا طلع قرعه يتنفس عليك حنش ان شاء الله. هذه تربيه تاعك انت، خرجتهم لي هكذا، يعطيك الصحة. واش راك دير هنا؟ واش راك دير هنا؟ واش كنت تعيط مع بابا؟ واش صرا؟ باباك قولي لي الامبراطور. امبراطوره؟ قولي لي زعيم تاع هذا الكون هذا. oui زعيم، oui هو اللي راه معيشك ومعيشني الزعيم. معيشني مازال تزيدي تهضري، هذه معيشة هذه. وش بيك تاني؟ وش بيك؟ هذه تطيشه هذه ماشي معيشة، قطرة الماء عزها علينا تجي تقولي لي راك معيش. معززها عليك، اخدم، خلص الماء، خلص تريسيتي. اوهو زعما انت راكي تخدمي وراكي قطعتي جبب تاوعك، واش دراهم بويك شكون اللي ياكلهم يرحم والديك؟ normalement انا نوض الصباح au lieu لي نحل العين البارده يسيح لي ال jus، ومن جهة السخون يسيح الحليب. يا ماما راه راقد عليهم هكذا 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 يموت ويخليهم، قال لك اللي يعز الماء يموت عمى، بصح معليش. شوف عمر جاية من السوق رافده الغاز على ظهري انا ووليداتي، جايبه القضيان، شوف دخلنا بركة من السمير ديالك، هيا امشي قدامي. يا وروحي برك الغاز اللي راه فيا انا دوك نطرطق عليكم ونشوطكم وكل، روحي ادخل عمر ادخل. يا روحي انا مانيش داخل اليوم نقلبها يا والشمس نقطعها عليكم، دوك انا ولا الانسان العاقل هكذا يصرى له، يا واليوم نخلطها هذاك بويك الحاج الاخضر نشوطوكم ما يوليش الحاج لك حل نرحل انا منه. خلطها بالعقل مالها. دوك نشوفوا مالا شكون يبات في الدار. خلطها خلطها تخوفيني. خلطها خلطها. امشي امشي يا واليوم تبات برا. امشي امشي. تحوسوا على العنف، تحوسوا على المشاكل. والله العظيم غير نقلبها اليوم. ما خصنيش تاع المشاكل في الدار، ما كاينش الناس داروني عياط، ماشي الخدمة هذه والله ما خدمة. يا وحنا اللي سكتنا ونستاهلوا ونستاهلوا كثر. non ماشي حنا، انت اللي سكتي. كيفاش سكت؟ انا نضل متكابش معاه وانت خليه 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 عايش بها كيما تحب انت. انا كي نقول له خانيسك عندي الخطة نتاعي نشوفوا واش ديرني باش نجي نقول لك يا عمر اللي قري انت اللي ترياجي. يا ما كان لا خطه لا والو، بقى العنف درك، ما كان والو، ما كانش الهضرة. انا اليوم والله غير مقلبها، انا اليوم خلطها. انا ما بغيتش ندير المشاكل عليه، على خاطرش كي جيت انا تزوجت مع ولد نتاعو لقيتك انت قبلني ندير لك القدر ليك، يعني انت اللي décider واش ديرني. تخواف انت، تخواف. non زدت عليا. إيه البارح قلت له زدت قطعني تريسيتي نقطع نحرق لك البنوات. مالا راك معايا. معلومة شوف عمر خويا تبغيني الا كنديرو تضامن، نديرو تضامن باه تدخلني في الحساب نتاعي، انا ندير لك الخطط. خاطر انا كيما نقولوا نديكسيوني بالقريو، فهمتني؟ ما طبعنيش بالصدور نتاعك، لازم ديرني خطه كيما نقولوا ديرني، على ما ديرنيش جمعية تاع ال quartier، يدا دوك درنا في الحومه جمعية يا bien marché، après نديروا على المستوى تاع البلدية، يعني الاحياء كاع يديروا كيما درت انت اللي نقول الخطة اللي نقول لك انا. السعيد السعيد كون نتبعك هكذا نديو القضية تاع الماء تاعنا حنا الامم المتحدة، خلينا يرحم والديك يا دوكا العنف والمشاكل والفوضى والحس. انا اليوم مخلط ال quartier هذا مقلبو ونحفر له بير هنا ونحفر له قبر قدامه يقطع عليا الماء، اليوم نفهموا عليها. هذه نتاع البير هذه عجبني l'affaire، اذا تبغي نجيب لك زوج تاع الفاس ديرني الحفير نديرو après نطمو ولاد الحومه كاع نديرو التضامن، وهاد الحاج غدا ياكل الدنيا. راه كنا صاحبي ياكل الدنيا، بس انتم سكتوا له، هيا يد في يد خلطوها اليوم. ادخل يا عمر، ادخل دير البخس، ادخل. لا والله ماني داخل. ادخل ادخل. خلاص الهضرة. اسمع واش بيه؟ اسمع واش قالت لي دوكا؟ واش قالت لي؟ ادخل ادخل ادخل. شو نقولوا الحوار تسكرت. ايوا تسكرت. عنده الحق، قال لك سكر سكر. خلاص شوف عمر، ماشي الشيخ اللي قطع، ماشي الشيخ. انت parce que ال robinet راك تروح راك دوشت هكذا. حنا ثاني ما عندناش الماء، والله ما عندي. عندكم انت تقول لي والله ما عندي. درك كي جيتني حابطني بالقزان سمعت نتاع la douche. اسمعك تندم. عمر راني نقول لك ادخل للدار. روحي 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 روحي. وشو نروح؟ قال لك روحي روحي. شو ما تدخلش روحك parce que اليوم. شوف ما تهضرش مع اختي كيما هكذا. انا نهضر مع اخوك، نهضر معاكم انتم كمل. عمر هدا وين جا لا قولي ديرني courage شجاعة. صاحبي دير l'avocat يا اخي. صاحبي عنده الحق. حنا اللي رانا مضرورين، انتم ما كومش مضرورين. في الحومه ما عندنا حين نخلطوها. انا نقول لكم بلا قلب برك، يعني كيما ندير les concentrés تاعي. عمر جات تبغي دير لي فوضى، عندي زوج بنوات في السطح نتبرع لك بهم. خلاص هبطهم، اقسم بالله غتندموا. روح روح. يا طبوا كاع ولاد الحومه. خلصها غالية يا عمر. خلصتها. انت وياه تباتوا برا اليوم يا عمر. واش غادي خلاص عليك، امشي امشي امشي. c'est pas normal قطعني l'électricité البارحة، رماني زوج تاع flan chocolat، ما دارنيش البرد، رماني الشوكولا. حاجة والله روحوا عيطوا له الهضرة معاه دوك، بصح بالعقل بالعقل. كون قعدني في الدار télécommande يديرني من الله يروح لي l'électricité. شوف يجي يديرني، يجي يديرني يشوفني مور المغرب، يشوفني سكاتش او دارني هكذا. لا يا سفيان يا سفيان استعمرناهم. عيطني عيطني اللي تبغي، ديرني سكاتش، ديرني يجي ديرني coupure، يديرني coupure، يديرني coupure. c'est trop c'est trop تاع عمر. والله يا وانا من بكري بايت برا، وانا الاستعمار انا مانيش قابل به. d'accord. لا راح يذلونا والله. كيما نقول لك متى هذيك كيما ولادهم كيما كانها عنده الحق احرارا. ماشي هكذاك هكا. مانيش حافظها مليح، من العشية نجيبها لكم. يقطعوني الماء دوك نديروا جمعية تاع التيمم، ندخلوا عليكم l'attaque. انت l'attaque. هيا عمر هيا جيب لي صحابك وانا اللي هنا نستناك يجي خاني. حشيش دير حشيش. عاود قول لي تاكل حشيش. امشي. هاي هيا خالي هاي. يس سفيان. يا عمر يا عمر ربي يهديك يا عمر. واش نديرو؟ c'est fini والله العظيم غير c'est fini. يا c'est fini ما قبيلة كي شتو مبهدلني. خلاص ما تزيدش تدخل هنا، خلاص c'est fini. شوفي الشيخ واش نديرو؟ نروح نجيبو الشيخ دركا. واش بيه؟ انت شوفي رايح حوسي عليه منا، وانا جاب لي ربي وقال لي نروح عند ال boucher صباح عند جمال. شوف اللي يلحق فينا اللي صابو يجيبو راح تخرب اليوم. تزرب زربه والله غير تندم عليها. ايه d'accord. روح روح روح. هذا خروف السي جمال. هو خروف الحاج. هذا خروف تاع الصح. خروف هذاك. هذا هو اللي ماكل الشيح. هذا هو اللي ماكل الشيح. هذا مليح، هذا مليح l'estomac، ما يدير لا الجير لا يديجيري مليح. ديجيري مليح هذا الخروف هذا ما شاء الله. الله يبارك. هذا خير من ال Gaviscon وال Maalox. ما تشربش معاه. ما تشرب والو الحاج، ما تشرب والو الحاج. والله والو، الحريق ما يدورش. ما كان لا حريق لا والو. اش كاين كباش هذوك اللي ماكلين الساشيات والدنيا، تعرف شغل يرغي يدير لك اللقيه. شحال وما فيش الحاج هذا خروف تاع ما غير les côtes هكذا يجوا. غير les côtes هاو. الخروف مليح في الشرب. الخروف مليح مليح مليح. وقداش راك حاسبوا هذا؟ حسبتوا لك بزوج ملايين الحاج. وعلين تاع الشيح هذو. وساعدتك زوج ملايين وساعدتك. ماكل الشيح وساعدتك. والماكل حاجة اخرى بالك يروح حتى 4 5. بالك 4 5. او كل ما يكبر وهي تكبر. اللحم راه يطير هذا. راه يطير اللحم هذا النهار. ما لحقنالوش السيدي. ها غالي. واش بها هذه؟ الحاج. واش؟ الحاج. واشي؟ راهي ناضت تخلطت الهيك، راهي خلطها عمر. واش بها عمر؟ على بالك واش راه داير؟ داير قفة حس électricité والغاز، قلبها ثاني هو والسعيد وقال لك والماسك وبالجني الماء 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 وشو يحوز هذا؟ ما على باليش، قال لك يعيط les journalistes، راح نوض كاع الجيران، او خلطها هاي نايضه كبيرة لهيك. راح يوم ما راحش راه دخل قال لك راح نوض كاع الجيران، نوض كاع الحومه، راح نديرها nationale. واش بيه هذا؟ ما على باليش والله ما على بالي. ما هضرتيش معاه انت؟ ايا وكنت رايحة نقلب عليه كرسي وكان ماشي شوية بركة. أيوة. حشمت بركة، حشمت والله غير حشمت، كتطلع عليا هذيك ناديه. والله ينسى هادو يضربوا رجالهم والله يا سيدي غير. انت واش دخلك دوك الله يرحم باباك يضربوا نساهم يضربوا ولادهم ولا تحوس انت يا اخي، راك تخدم وتبيع في تاع الشيخ أنا ولا هضرت معاك تحوس عليها برك. انت، لا دخل فيها يا اخي، هذه بنتي مع راجل هذاك. ما عرفتش باللي بنتك الحاج، ما عرفتش باللي بنتك يا الحاج. الحاج. الله مالك ما عرفتش كل شيء حملها، والله ماني شاريها عليك. والكبشه الحاج. كولوا وحدك. اول كبشة قلت لي وكيف الحاج والكبشه. ما تزيدش تهضر خلاص. والكبش كي راح ندير لواناتك تقول لي جيبوه. كولوا. لا ما ناكلوا ما ولا روح الحاج نلعب الشيطان. روح ما خويا، ما تزيدش روح نهضر. اخطيني روح. هو الكبشه الحاج. بالعقل بالعقل بالعقل، خلوا السي عمر يعطيكم الكلمة. اخواني اخواني ديروا نتفاق، ديروا نتفاق. احنا مادام رانا ساكتين يعني رانا راضيين، وإلا عندنا راضيين يعني الحاج تقدر اليوم يقطع الماء، غدوه يقطع l'électricité، غير غدوه يقطع الشمس، وكاش نهار يقطع علينا ثنايا. والماء هذا راه حق عالمي، وكتب عليه بن خلدون وافلاطون وام كلثوم، هذا حقنا لازم نديوه. ما احنا رانا نطالبوا بالعدالة، يطلقونا الماء لا اشتدى لا بدا لا. وعلى هذه لازم ننظموا رواحنا وننظموا صفوفنا، ولازم لنا استراتيجي، ولهذا الشيء راه معاكم ذراعي لي من السعيد. اسمعوا له، حلوا وذنكم، شرعوا عينيكم لك السعيد. هذا الحصينه هو نقول لكم يعطيكم الصحة كي درتوا لنا المستندة. وكما قال اخي يعني في العطش عمر ونسيبي الاول، يعني احنا دوك هذا الخضار يديرني مشاكل. تبغوا واحد يقطع لكم الضوء؟ لا. يعني تكون تشوفني فيلم هكا تاع مرة الاذان يجي يديرني الله يديرني coupure مليحة. لا. يبقى علاه ديرني منكر هذا. تبغي يعني تكون ديرني دوش، ديرني دوش يقطعني الماء؟ لا. ولا لو كان جينا حنا زعما نقولوا نعيشوا كيما مقرقر في الماء، ماشي انا متنا. هيا سعيد قول لهم واش راح نديروا بك. دوك اللي نديروا النظام تاعنا ان نوروا له بلي حنا نديروا فوضى منظمة، يعني نديروا المشاكل bien contrôlée. انا عندنا البناوات، عندنا الحجار، نديروا له l'attaque، نديروا له تاع l'essence ماشي دوكا في الليل على خاطر في النهار ما تبانش. alors يليق دوك نروحوا direct عند الخضر ونطالبوا يعطينا الماء بالعقل بالعقل بالعقل. يعني وباش الانسان يكون صريح، اذا عطانا الماء خلينا نعمر انا الاول. يا سعيد يا سعيد قسموا بعضنا، لا جاب لي ربي نروحوا هكذا. عندك الحق، إلا الفريق يجي معايا، الفريق يروح معاهم. هام الجهة هذه اكل توي. اما انا منا لهنا تابعوني، جبني تاع نطالبوا بالماء، جيبونا يا رواحوا هيا. درنا الفوضى عمر. ها مساء ما شفت والو. ها شوف اولا عنده الحق واش راح يقول لك، ومن بعد وين تدخل؟ ثانيا ها لازم ت rembourser له ال flan تاعو. عنده الحق، ما على باليش ت rembourser لي ال flan. سما راك جبت صحابك وجبت ال quartier وجيت تغلب فيا. والله غير اليوم تتخلط، غير الماء غير يعود يسيح H24. وجعني القريو تاعي. انا قلت لك نديرو فوضى منظمة، ما نديرنيش l'attaque. سكتري سكتري. وليتني بنا حجارة. هذوك ديرني الله اكبر مغرب، واش تاكلني؟ ما نزيدش نتبعك. انا اللي ما زدتش نتبعك على خاطر خالي ناس ملاح، انت برك ديرني تنفخني نفخني نفخني. وليد يقبضني. ياك شتني انا ضربوني من تخنقو. واش عمر؟ شكون وليد ربي يفخفخوني. هكا وليت منفخ قبل جايب لي غاشية، واش فوضى؟ شي خالي دوك نقول لك، انا كي قلت له نديرو يعني نديرو réclamation، يعني كيما نقولوا بنظام، يعني سلوك. هذا النظام. انا كنت داير نظام. الله غير هو حجار بوادن. ها ديرني فوضى. هو خلي حق جمالي ما نديرني فوضى، قال لي ندير له l'attaque، قال لي ندير له l'attaque راشي. انا ال flou تاعي انا ما جانيش الزعف، وجه الزعف على ال flou تاعي. شوف ما زيدش ديرني هكا يا عمر. لا الحاج هو سبتي، انا كنت كيما هكذاك الصباح كنت رايح للبلديه بلا ما نغسل روحي، قال لي هو ارواح نروحو نجيبو ونديرو، هو اللي خطط كلش. زعما انتوما العاقلين جايبين ال quartier الذر تاعو ولا منهم ساكن صغار، يعني علاه الفوضى ما دارت حل. خلي ها تسمى ديرني كذب. انا هو اللي قال لي خلي قطعني، ما قطعني électricité، قال لي حيت تجيب لي maçon يقطعني دخله. قلت له non c'est pas vrai. الدخلة وما تدخلوش وروحوا شوفوا وين تقعدوا. لا جيتوا عندي درك علاه؟ عندك الحق خلي يحوسوا. non نحوسكم في زوج. انا نقول كان الحاج خلاص انا لقيت المشكل وراه، انا ما نزيدش نوض بكري وخلاص. Oui سما لقيت الفكرة. انا ما قطعت لكمش électricité، اللي قطعوا لكم électricité والماء ما درتوا لهم والو، جيتوا لي انا للعماره تضربوا لي فيا ولادي. قلت له خليك يعيط نتاع électricité، قال لك panne technique ريباراوه. درك المشكل وين راهو؟ واش ندمتوا درك ندمتوا. دوك انت ديرني تزليت انت قلبك فيه اللي تساع. انا ما ديرنيش يقول له مسامح كريم. مسامح يعني كريم. واش انا كنت صايم غلبني رمضان. انا غلبني رمضان ما نديرش المشاكل. الحاج نديروا الصلح. الصلح. اقطع علينا الماء électricité، ما تقطعش علينا الماكلة برك والولاد. شفت كيفاه؟ خلاص انا ما نزيدش. زيدوا تعاودوا هكذا؟ محال. هيا دخلوا لك سرفت. يا حمود الحاج. خلي رفد كاش. يعني قلت انا كنا ديرني السماح برك، خلي نجي نفطر عندك. اطلع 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 برك ما تمسح. اطلع عمر اطلع. تكسرت درك. ها جنبي كل الحاج.